وبقيت كل شي صغار مكتوب بلا عنوان بابور طايح في بحور يسمع بالريمان ويا راح ندير مين وشنو يبقى ليا اللي بغى يحمل وصيف الصحفيين المحترمين شكرا لكم على الحضور. انا سعيد جدا ان تم اختياري في هذا اليوم العظيم اللي هو عيد الشباب اللي احنا كنا فرحانين وكنتمناو لسيدنا الله ينصره طول العمر ويزيد بنا مازال القدام ما شاء الله. احنا فرحانين اننا مغاربه وكنتميو لهذا الوطن الحبيب. شكرا لاداره الفيستيفال اللي هذا واخا يمكن ثالث مره. كنكون سعيد انني كنكون في افرالي انا وجمهور راقي وغزال كما شفتوا اليوم التجاوب الكبير. وهذا بعد ما نقول اكثر من هذا الشيء. شكرا للحضور ديالكم والله يخليكم دائما متميزين ومتعلقين. الجديد يلا صدرت واحد الاغنيه جوج اغاني, واحده مع الفنان المتالق سعد مجرد وواحده سميتها ما على باليش اللي كتحقق نجاح كبير. وكنتمنى لكم كل السعاده وكل عام وانتم بخير. شكرا على المشاهده. إذا أعجبك الفيديو اضغط على زر الإعجاب. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.